الدفاع المدني السوري يوزع الكمامات. كثير الدواشة عم يضربونا بكيماوي. الله أكبر. هذول انتم بعيدين عن.